ومن السطح بتاعنا اللي بننتج منه الدواجن والخضروات. ومعانا لبس الجميل الحارس الشجاع. نحب نصبح عليكم ونقول لكم اهلا وسهلا بكم في يوم جديد جميل، ويلا بينا نبدا الفيديو مع بعض. واهم شيء في التربيه النظافه، واحنا حريصين جدا ان احنا ننظف باستمرار لطائر السمان. على فكره طائر السمان بيحب يستخبى في القش، بيحب الفرشه جدا، وانا هفرجكم دلوقتي عليه قد ايه هو بيستمتع بالفرشه الجديده. نضفوا بس دي كده الاول. الزلط اللي بيحبه، والميه النظيفه، والعلف عالي البروتين، والفرشه الجديده اللي بيحبها اكتر من اي شيء تاني. ام عبد الرحمن بقى اللي بتصور وهتفرجكم على رد فعل طائر السمان مع الفرشه الجديده. هكتر له. فرشه مكونه من اوراق شجر وحشائش جافه وحشائش خضراء. هو بياكل بعض الحشائش الخضراء دي، بياكلها. بدأ يجري. طيور الرومي بتاعتنا الصغيرة اللي كانت صغيرة خلاص بقت رومي، الحمد لله رب العالمين. وهنزود لهم علف لما خلصوا كل العلف اللي عندهم، وهنفرش لهم الأرضية. وادي الديك الرومي الكبير بتاعنا برضه هنديله شوية فرش يجي جري عليه. والنهارده هنخلع بقى اشجار الكركديه ونزرع مكانها حلبة ولفت وخس. حطها فوق عشان انقي الثمار دي، حطها فوق عشان ريكس ما يلمسهاش. الشبك ده مشكلة ان هو بيلزق في اي حاجة، شبطة. حطها فوق هنا وانا هبقى انقيها براحتي برضو. هوريكم برضو الكمية اللي انا هقطفها من ثمار الكركديه قد ايه. اتخلعت بسهولة دي. قبل ما انزل عايزه اوري لهم بس اللي هي السطح بتاعنا كده من فوق بدأ يتلون باللون الاخضر تاني اهو، بسم الله ما شاء الله. وبدأنا ناكل خضار منه بالفعل. وشتلات الخس دي هننقلها مع ابو عبد الرحمن دلوقتي، وهنزرع حلبة وهنزرع لفت كمان. الاول هتشدوا كمان الذرة السكرية لان خلاص بقى الموسم انتهى. لا خلاص بقى كفايه عليها كده. الذرة السكرية او الدخن من النباتات الهامة جدا، من اهم النباتات اللي زرعتها عند السطح هنا. وفرت لي مبالغ كبيرة جدا من تكاليف التربية بتاعتي، لان وفرت علف كتير جدا السنة دي بصراحة. وكل الحيوانات بتحبها، بس هي مشكلتها في الزراعة انها بتستهلك كمية كبيرة جدا من الغذاء اللي في التربة، ولازم بعد ما ازرعها اعيد تسميد التربة تاني من اول وجديد. زي ما شايفين جذورها قوية جدا، شايفين؟ احنا ما عندناش اي مشكله في التسميد، احنا عندنا الفيرمو كومبوست وعندنا الكومبوست
فما فيش اي مشكله عندنا في التسميد. وبمناسبة الفيرمي كومبوست، الضراوة النهاردة هتكون من نصيب حيوان الزقزق. ما انا هسميه الزقزق، اللي احنا هنا في البحيرة بنقول له زقزق، ومش هقول بقى لا بنسموه مستر كده. ولا غير مستر، بنسموه هو كده. زقزق خلاص، هو زقزق. تعال نودوا الدراسة السكرية للزقزق، ونجيب من المزارع بتاعتنا فيرمي كومبوست، ونعيد تاني تسميد الصناديق. يلا بينا. يلا بينا. ليكن عاوز اسمعكم صوته، اسمعوا معايا كده. مش راضي يعمل الصوت، بحبه جدا. نسيبه بقى حيوان الزقزق بتاعنا ياكل، ويلا بينا على مزارع الدود عشان نكمل زراعة بقية الصناديق بتاعتنا. على فكرة احنا تعمدنا كل الصناديق تبقى من السلك المقوى القوي جدا ده عشان خاطر ريكس، يا ريكس مش لأن كده. عنده غرزة الافتراس ثواني، في بيضة قوية. هنا برضه، في بيضتين كمان هنا. بسم الله ما شاء الله. بدأ ينتج من أول وجديد، أو يمكن الصغير بدأ يبيض. بس صغيرين، شكلهم صغيرين لان البيض صغير. البيض صغير والوانه مختلفه عن اللي احنا متعودين عليه. يلا بينا. يلا. طارت. لا طارت من على البيض. طبعا زي ما قلت لنا في التعليقات ان احنا ما نحركش البيض من مكانه ونسيبه في العش اللي على الارض، فاحنا مش هنلمسه ولا هنحركه من مكانه، وهنشوف برضو هترقد عليه وتطلع زغاليل ولا لا، وربنا يسهل. بسم الله. زي ما انتم شايفين كده بناخد من الطبقة السطحية بس اهو. سبحان الله، شوف الدودتين ماسكين في بعض ازاي في حالة تزاوج. سبحان الله العظيم. شوفي سبحان الله. شوفي سبحان الله. ماسكين في بعض. وجميع المتابعين القناة اللي سألوني في التعليقات انت جبت الدود ده منين؟ في الحقيقة الدود ده جالي هدية من صديقي العزيز المهندس عبد المجيد، اللي بحب اشكره جدا على الهدية القيمة بتاعته، صاحب قناة زرعاني. اما بالنسبة لشراء الدود او الحصول عليه، فمواقع التواصل الاجتماعي مليانة بالمواقع اللي بتبيعه، وممكن كمان الاتصال بأي قناة من القنوات المهتمية بالإيه؟ تربية الدود. طيب في دودة واحدة واحدة. أيوة شفتها. طلع. فتش كويس عشان مش فتش كويس. في دود صغير. فيش في دود صغيرة يا لا لا لا. لا خسارة دي. خسارة. فتح. خسارة. عايز يطلع بره. افتح الباب. افتح. يلا يلا اطلع. مع السلامة. مع الف سلامة يا ريكسو. يلا يا باشا. اشوفك بخير. يلا. عايزه اوريكم الكرنبايه اللي هنا. ده مش دود اللي واكلها، ده العصافير واكلاه، لان ده الجزء الوحيد اللي احنا ما كناش مغطيينه بسلك. لكن بعد ما شلنا الكركديه خلاص هنغطي بقى الجزء ده بسلك، بس بعد ما نزرع بقى الصناديق اللي فرحوا كمان. العصافير مبهدله الدنيا هنا واكله الورق خالص ومدمراها. شايفين العصافير عامله ايه؟ العصافير دي مشكله.
دي احلى نبات كرنب عندنا ودمرها، بس مش مشكله قوي يعني لو احنا غطيناها هي هتبدا تطلع اوراق جديده اهي، وهي هتتصرف، النبات بيتصرف. التربه بقى فقيره جدا بالعناصر الغذائيه. هنا التربه دي خلاص عايزه هنا الصندوق. تتسمد. شوف التربه، هي عباره عن كتله جذور، مفيش اي عناصر غذائيه خالص، غير بس الشويه اللي على السطح دول طبعا ما يكفوش الزراعه الشتويه نهائي. بعد العيدان المتخلده سكر نباتات متحلله. احنا هنفرغه كله ونخلطه بالفرن بقى. بسم الله. حاجه فرغ فين؟ فرغ مين؟ حطه في الارض وخلطه في الارض ورجعه تاني، مش مشكله انا هكنس. بابا بيعمل ايه يا ريكسو؟ فين النبات اللي انت بتاكله فين؟ وعارف الصندوق بتاعه وطلع له الواعي. راح لاصحابه الاصليين. انت وبعد ما قمت بتفريغ الصندوق قمت بخلط التربه بكميه كبيره جدا من الفيرمي كومبوست. ان شاء الله المزرعات اللي تنزرع بقى في الفرم ده هتبقى خيال. حدد لنا بقى نوع النبات اللي هتزرعها. لا انا عايزه هنا في الصندوق ده بالذات يبقى خاص. الصندوق ده بالذات يبقى فيه خاص. عايزاك تنقل لي شتلات بقى من اللي احنا زارعينها من بتاعتنا احنا، نحطها هنا. طيب وهنا خاص برضه. انا عاوز بس اسال سؤال. عارفه السؤال اللي بيجور في خاطري يا ام عبد الرحمن ولا مش عارفه؟ النبات ده هو النبات الحقيقي ولا نبات تقليد؟ اللي هو الدراجون، لان احنا حاسين ان هو نبات تقليد بصراحه، مش عارفه ليه. وانا كمان مش حاسه انه نوع من انواع الصباريات العاديه خالص، ومش هو ده نبات الدراجون، وان احنا نضحك علينا فيه شكلنا. شايفين هنا هل نبات الدراجون بيعمل الجذور دي عشان يقف على الحيطه كده بالمنظر ده ولا لا؟ اللي عارف الاجابه الحقيقيه يقول لنا في التعليقات، عشان ده لو نوع من انواع الصباريات العاديه احنا هنستغنى عنه خالص. انا عاوز اقول بس حاجه واحده، ان احنا ما نضحكش علينا ولا حاجه. هو صاحب المشتل كان شاري شتلات جديد، وصاحب المشتل ده انسان ثقه وانسان محترم، فانا اعتقد لو ده مش صبار الدراجون يبقى هو كمان اصلا نضحك عليه هو كمان. ممكن لان احنا بنشتري من عنده حاجات كتير، وبصراحه كلها حاجات كويسه وحاجات حلوه. انسان ثقه وانسان محترم جدا. هنقلب بس كميه من الفرن كده عشان انا مش هقدر اقلب الصندوق ده كله. لا هنقلبوه ازاي وفيه النبات ده؟ ما ينفعش. على قد ما تقدر بقى قلبه. كمان عندي هنا الحرنكش، مش عايز استغنى عنه ولا استغنى عنه. لا سيبه خساره. وفعلا المفروض يسموا الفيرمو كومبوست ده السماد السحري بالفعل، لان اول ما بتنزرع فيه النباتات بتتضاعف في حجمها بشكل مش طبيعي. واحنا ملاحظين الكلام ده لان احنا اول سنه نزرع بيه، يعني كنا بنزرع بالكومبوست كل سنه، لكن السنه دي اول سنه نزرع بالفيرمو كومبوست، ففعلا ملاحظين الحكايه دي. كل السنه دي اللي فيها فيرمو كومبوست نموها متضاعف عن نموات النباتات التانية اللي مزروعه بالكومبوست العادي. انا عاوزك تروح عاوزك تخلي الساده المشاهدين يشوفوا بذور نبات البرسيم اللي انا زرعتها حوالي 3 مرات، وكانت كل مره تنمو بصعوبه جدا، ولما قلبت عليها وكانت طبقه بسيطه جدا من الفيرمي كومبوست البذور كلها نبتت. تعالوا نتفرج عليه، يلا بينا. انت بتلعب
في ايه؟ عدين. دي البذور ابو عبد الرحمن لسه بادرها من يوم او يومين، وزي ما انتم ملاحظين كده بسم الله ما شاء الله الصندوق كله. طبعا هو بادرها بالطريقه اللي انتوا قلتوا له عليها، لان احنا اول سنه نزرع البرسيم، فهو كان بيزرعه زي الخضار العادي، ما يعرفش ان البذور بتتبدر في الصندوق كله، فهو عملها زي ما انتوا قلتوا بالظبط، وبالفعل طلعت اهيت، وهنلاحظها كمان يوم او يومين هنشوف الفرق. انت راوي الصندوق ده بالفيرم كومبوست صح؟ عشان كده يعني بنلاحظ كل مرة الفرق في النمو. شايفين الورقة بقت قد ايه؟ ودي طبعا تعتبر صغيرة بالنسبة لأحجام النباتات السنة اللي فاتت، لأن هي بالفعل لسه سنها صغير. هنشوف حجمها كمان يومين أو 3 بس ونشوف الفرق. وهنا نبات حب الرشاد اهو، يعني ملاحظين الفرق في النمو كل مرة. وحبيت انهي الفيديو بتاعنا معاكم النهارده واحنا بنقطف الجرجير مع بعض. وهحب افكركم قبل ما انهي الفيديو بقناتنا التانية وفر في بيتك منوعات 3 الخاصة بالفيديوهات القصيرة وخلف الكواليس، وهتشوفوا المواقف الظريفة اللي حصلت بيننا وبين ريكس في الفيديو ده. في نهاية الفيديو يا ريت ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله.